السلام عليكم اخوت. دونك نكملوا كوريكسيون. بقينا هنايا في لاباج 17 situation d'évaluation numéro 2 étude énergétique. Donc la tâche 1 étude de la batterie. Avec la batterie a une capacité C de 24 ampères et fournit une tension EBAT de 12 volts. Donc calculer l'énergie maximale W max en watts heure disponible dans la batterie. دونك هنايا واخا ما نكونش عارف لا فورمول ديال لينيرجي ماكسيمال غادي نستنتجها من لي زونيتي. دونك عندنا وات. شنو هي الوات؟ هي لا بويسونس هي نورمالمون هي لا طونسيون فوا لامبيراج، هي لا طونسيون فوا لو كورون. دونك هي الفولت فوا الامبير والساعه خلاص هي هادي. دونك الا درنا الامبير اور وضربناه في الفولت غادي يعطينا وات اور. دونك نقدروا نقولوا بان يعني غير من لي زونيتي لينيرجي ماكس est égal à C la capacité fois E bat. دونك نعوضوا 24 fois 12 تعطينا بان W max est égal 288 watt heure. دونك هذه هي الانرجي. ندوزو لا كيسيون 14. قالك pour une puissance PA moyenne absorbée par le moteur de 55,6 watts, calculé en heures l'autonomie T de la batterie. Donc عاد كنهضروا دابا قلنا بان l'énergie هي la puissance fois le temps. donc la puissance اي دونك W. دونك هاد W max هي واحد لا puissance مضروبه في عدد ديال الساعات. دونك هما دابا بغاو منا العدد ديال الساعات اللي غادي تعطينا هاد l'énergie ماكسيمال الا كنا كنكونسوميو واحد لا puissance moyenne PA. دونك غادي نحطو نقولوا بان W est égal à la puissance fois le temps. دونك لو طون اللي محتاجين هو لينيرجي على PA. غادي نعوضو هادي 288 و PA نعوضوها ب 57.6 تعطينا واحد لوطونومي ديال 5 اور. يعني ان هاد لا باتري الا كانت كتاليمونتي غي لو موتور راه تقدر تاسيوري يعني لاليمونطاسيون بوندون 5 اور. ندوزو لا كيسيون اللي من بعد. Sachant que le joueur de golf se déplace à une vitesse moyenne de 3 km/h, déterminez la valeur de la distance D en kilomètres que peut assurer la batterie. Donc شحال تقدر تاسيوري لنا هاد الباتري؟ علما ان لوطونومي ديالها 5 السوايع و لا فيتاس موين هي 3 كم في الساعه. دونك دي سهله. غادي نديرو لا فيتاس هي لا ديستانس على لو طون. لو طون هو 5 السوايع. لا فيتاس عندنا هي 3 كم في الساعه. دونك غادي نجبدو لا ديستانس هي لا فيتاس فوا لو طون. دونك لا ديستانس تعطينا 3 فوا 5 هي 15 كيلومتر. دونك حنا ديجا شفنا في الانتروداكسيون بان كيحتاج 8 حتى ل 9 كيلومتر. دونك هاد الباتري مزيانه. ندوزو لا كيسيون اللي من بعد. قالك on se propose دابا دزنا لا tâche 2 étude du chargeur de la batterie, étude du transformateur. Donc on se propose d'étudier quelques éléments du chargeur de la batterie dans le schéma synoptique le suivant. Donc on a le réseau, qui est la protection, qui est une transformation, redressement, régularisation vers le batterie. Donc هذا هو le réseau. يعني هذا هو pardon هو يعني الشيما اللي بار ديفو كتكون عند يعني الباساج من 230 فولت كنمشيو للباتري باش كنشارجيو الباتري. هذا هي الشيما ديال الشارجور. دونك تكون اون بروتيكسيون دخلها واحد الترانسفورماسيون بالحرا نهبطو لا طونسيون كنهبطوها تقريبا على حساب شنو باغيين مثلا هنا 12 فولت. دونك غادي نورمالمون غنهبطو من 230 نهبطو ل 12 فولت. من بعد كتجي يعني هاد الترانسفورماسيون كتحول لنا السينيال وكتخليه التيرناتيف غير كتنقص لا فالور ديال لا طونسيون وكتخليه يعني التيرناتيف. اون فوا تيخرج من هنايا تندخلو الريدريسمون. الريدريسمون يحاول انه يعني كيبدا الترانسفورماسيون ديال داك لو سينيال كيكون يعني هنايا التيرناتيف تيحاول انه يرجعو كونتينيو ولكن تيكون مازال ما ولاش كونتينيو حتى كيدوز في الريغولاسيون عاد كيولي بارفيتمون كونتينيو. دونك كيولي 12 فولت كونتينيو. هادشي اللي غادي نشوفو. دونك نبداو بليتود ديال الترانسفورماتور. هادشي اللي قلنا 230 ها هما حولوها ل 12 فولت عطاونا لا بويسونس ابارونت 85 فولت امبير. دونك غير من لونيتي حتى هي اس فوا ا. دونك هاد معروفه لا بويسونس ابارونت اس. دونك لو نومبر دو سبير او بريمير ان 1 عطاونا 500 سبير. La question va calculer le rapport de transformation M.
دونك يعني شحال لو رابور ديال لو ترانسفورماسيون. دونك هذا سي ترانسفورماتور مونوفازي. ان الام كيساوي هي الاو سكوندير على الاو بريمير، وكتساوي النومبر دي سبير ديال السكوندير على النومبر دي سبير ديال البريمير. دونك ما عندناش النومبر دي سبير ديال السكوندير، دونك غادي نستعملو هادي، نستعملو طونسيون ديال السكوندير على الطونسيون ديال البريمير. دونك غادي نديرو ام هي 12 فولت اللي كاينه في السكوندير على 230 فولت اللي كاينه في البريمير. دونك كتعطينا ام كتساوي 0.052. دوزو لا كيسيون اللي من بعد قالك اون ديدوير لو نومبر دو سبير او سكوندير ان2. فوالا دونك هداك الشيء علاش جبدنا هاد ام غير باش نجبدو شحال خاص يكون هاد الترانسفورماتور، شحال يكون فيه لو نومبر دو سبير في سكوندير. دونك من هنا من هاد العلاقه غتعطينا بان ان2 كتساوي ام فوا ان1. دونك ان1 ها هي ها الام، دونك غادي نعوضو ان2 هي 0.052 فوا 500 سبير. دونك غتعطينا ان2 خاصها تكون 26 سبير، دونك 26 سبير. ندوزو لا كيسيون اللي من بعد قالك كالكولي لا فالور دو كورون نومينال اي 2 ان. يعني شنو معنى اي 2 ان؟ يعني لو كورون في السكوندير نومينال، هاد جوج معناتها السكوندير. دونك شنو شفنا في لي دوني اللي يلاه شفنا؟ قلنا بان الترانسفورماتور عطاونا طونسيون بريمير طونسيون سكوندير وعطاونا الاس. فوالا دونك هاد الاس هي اللي غادي تنفعنا باش نجبدو اي 2 ان. دونك هاد لا بويسونس نورمالمون اللي تدخل هنا هي اللي تتخرج هنا. دونك هنايا كتكون كتساوي يو 1 فوا اي 1، هنايا كترجع كتساوي يو 2 فوا اي 2. دونك غادي نابليكيو هاد الشيء، غنقولو بان اس يعني في السكوندير يعني كتساوي اي 2 ان فوا يو 2 ان. دونك غادي نجبدو اي 2 ان هي اس سور يو 2 ان. دونك غنعوضو اي 2 ان تساوي 85 فولت امبير على 12 فولت، باش غادي تختزل الفولت مع الفولت ويبقى لنا غير الامبير. دونك اي 2 ان ايتيغال 7.08 امبير. دونك هادشي في المونوفازي. الا كنا في التريفازي كتزاد واحد راسين 3. دونك دابا ما حنا خدامين في المونوفازي، هادو هما لي فورمول اللي كاينين. ندوزو لا كيسيون اللي من بعد قالك pour simplifier cette étude on suppose que la charge est purement résistive. دونك لا شارج عندنا purement résistive. ها دابا دزنا البارتي بي، يعني دزنا البي étude de redressement. قالك compléter le tableau en indiquant l'état de chaque diode bloqué au passant suivant le signe de la tension U de T. يعني la tension secondaire. دابا دزنا لداك ليطاب، دزنا الترانسفورماتور، دابا دزنا ليطاب ديال الريدريسمون. دونك بيان سور غادي تكون عندي اون فوا خرجت من ليطاب ديال الترانسفورماسيون غادي تكون عندي لا طونسيون سكوندير اليو 2. دونك هادي درناها واحد سيستيم دو ريدريسمون. هذا هو لو سيستيم دو ريدريسمون ابليكينا على لا طونسيون يو 2. دونك قال لك كمل هاد الطابلو، يعني كيفاش الا كانت لا طونسيون يو 2 بوزيتيف كيفاش غيكونوا هاد لي ديود، والا كانت نيجاتيف كيفاش غيكونوا هاد لي ديود. دونك بوغ هادي كتسمى لالتيرنونس بوزيتيف، شكون هما لي ديود اللي كيكونوا باسون. دونك هو هاد لو شيما هذا تيوضح بالنسبه للريدريسمون. دونك الا كنا يعني في لالتيرنونس بوزيتيف هي هادي الحمراء، شنو اللي كيكون باسون؟ يعني بحال كتجي لا طونسيون من هاد الجي تجي كتلقى ديك البوندو ديود اللي عطاونا، دونك خصها دوز من هنا، هذا كيكون دي 2 كيكون باسون، وكتبغي دوز من هنايا كتلقى هذا يعني مبلوكي، هذا ما غادي يكون بلوكي، يعني راه ما كيدوزش في هذا لو سونس. دونك دي 2 كيكون باسون، دي 1 كيكون بلوكي. كتمشي ديك لا طونسيون هكذا بوزيتيف كدوز في لا شارج وتم رجع، خاصها ترجع يعني لا بورن الاخرى. دونك كدوز هكذا كتجي لهنايا وكتبغي ترجع. دونك هنايا غادي ترجع مع دي 4، حيتاش هذا عندنا دي 1 ديجا عندنا بلوكي، راه بلوكي من هنا. دونك ما يمكنش تزيد من هنايا لا طونسيون، كتجي كدوز بصفه عليها من دي 4 كتوصل لهنايا، ما كدوزش من دي 3 حيتاش ديجا هاد لا طونسيون اللي دازت من هنايا مبلوكيه دي 3. دونك كترجع بحال هكذا. وفي هاد الحاله كيكون عندنا دي 2 و دي 4 باسون، يعني نعقلوا عليهم اللي باراليل مع بعضياتهم، و دي 1 و دي 3 اي سون بلوكي.
فوالا دونك هادشي اللي غادي نقولو هنايا. دابا فين هما هاد لي طونسيون، فين هما هاد الاخر بالنسبه لينا؟ دونك ها هما اللي كاين هاد دي ان مع دي 4 غادي يكونوا باسون، فوالا، وهاد دي 2 مع دي 3 غيكونوا بلوكي. غير الفرق ما بين هاد الشيما اللي عندنا هنايا والشيما اللي لهيه هو في الترتيب ديال الاخر. دونك نورمالمون هنايا كاين دي ان وحده دي، كاين هنايا كاين دي ان وحده دي 4، ولكن حنا هنايا عندنا في هذا الترتيب هذا، يعني دايرين دي ان دي 2 دي 3 دي 4، ولكن حنايا في الامتحان عطاونا بحال هكا. دونك غير نتبعوا لالتيرنونس بوزيتيف. ها هي لالتيرنونس بوزيتيف جات هنايا، دونك غادي دوز من هنايا، ما يمكنش دوز من هنا، دونك كتكمل من هنايا غادي تجي لهنايا وغتبغي ترجع. هذا غادي دوز من هنايا، الا بغات دوز من دي 3 غادي تلقاه ديجا بلوكي با، يعني منين جات لالتيرنونس بوزيتيف هنايا راه بلوكاتو عاد كملات. دونك واخا تبغي ترجع من هنايا كتلقى بان دي 3 بلوكي، دونك كترجع من دي 4. داكشي اش قلنا دي 1 و دي 4 باسون. ندوزو دابا لدي 3 قلنا بلوكي. نشوفو دابا لالتيرنونس نيجاتيف. الالتيرنونس نيجاتيف بحال كنسيبوزيو، يعني تيوريكمون كنقولو بان لا طونسيون تقلب لو سونس ديالها، فما كان كيشوف هكذا ولا تيشوف لتحت. دونك الا كان تيشوف لتحت، دونك بحال الا كنجيو كتولي هذه هي لالتيرنونس بوزيتيف، يعني الا قلبنا السيني لتحت بحال الا جاتنا واحد لالتيرنونس بوزيتيف هنايا. دونك هذيك واخا هي راه نيجاتيف، ولكن ملي قلبنا لو سين كنعتبروها يعني بوزيتيف. دونك ها هي جاتنا واحد لالتيرنونس هكذا. غادي دوز، غتبغي دوز من هنايا ما يمكنش حيتاش هذا ما كيباسيش في هاد الجهه. دونك غادي يكون بلوكي دي 4. غادي دوز مع دي 3 تمشي لاشارج وترجع وتجي لهنايا. تبغي ترجع مع دي 4 غادي تلقاه ديجا بلوكي، دونك غادي ترجع مع دي 1 وما يمكنش ترجع هنايا عاوتاني مع دي 2 حيتاش فاش دازت الالتيرنونس هنايا بلوكات لنا دي 2. دونك كترجع مع دي 1 وترجع بحالتها. فوالا دونك في هاد الحاله كيكون عندنا دي 1 و دي 3 باسون و دي 2 و دي 4 بلوكي. ولكن بويسكو ما عندناش نفس يعني لابيلاسيون، غادي نقولوا الا جات هنايا لالتيرنونس نيجاتيف، دونك شنو غادي يدوز؟ دي 2 غيدوز، غادي يرجع. ملي غادي يدوز دي 2 غادي يبلوكي دي 4، دونك غادي دوز لا طونسيون وتجي لهنايا وتطلع مع دي 3. فوالا دونك غادي تطلع مع دي 3 وترجع بحالتها. ما يمكنش ترجع مع دي 1 حيتاش فاش داز الطونس هنايا بلوكات لنا دي 1. فوالا دونك غادي نقولوا دي 2 و دي 3 باسون و لي دو زوطخ ديود غيكونوا بلوكي. فوالا ها هي هاد الشيما كتوضح كيفاش هاد لي بلوك كيفاش كيدوزو. دونك ها هي لالتيرنونس بوزيتيف، ملي كتكون البلوس هنا والموا هنا دونك كيكونوا هذا وهذا كيكونوا باسون في لالتيرنونس بوزيتيف، في لالتيرنونس نيجاتيف هذا وهذا كيكونوا باسون والاخرين بلوكي. فوالا دونك هادشي اللي تيوقع اون رياليتي، غير هو هنايا الفريكونس طايح بزاف. دونك ندوزو لا كيسيون اللي من بعد. قالك دوني لا فالور دو لا طونسيون انفيرس ماكسيمال في دي 1 max que doit supporter la diode D1 à l'état bloqué. دونك ها هي لا ديود دونك اللي شفنا. دونك هذا هو يعني المونتاج اللي شفنا. الا كانت يعني دابا شفنا بان الديود دي 1 مثلا هي هذه راها كدوز في واحد الوقيته، كدوز لا طونسيون، يعني كدوز هاد لا طونسيون كامله، وفي واحد الوقيته كتبلوكي هاد لا طونسيون كامله. دونك هما كيهضروا على لا طونسيون انفيرس. دونك الوقيته فاش كتبلوكي هاد دي 1 كتبلوكيها في الالتيرنونس نيجاتيف. دونك في الالتيرنونس نيجاتيف كيكون عندنا هذا هو هذا هو اللي كيدوز. دونك في هاد الحاله يعني في دي 1 غيكون كيساوي هاد لا طونسيون هادي اون فالور ابسولو. دونك خاصها تستحمل لا طونسيون U2 ماكس. شنو هي لا طونسيون؟ دونك في دي 1 ماكس كيساوي U2 ماكس، حيتاش الديود في هاد الحاله يعني هنايا في البيك كتكون كتابليكا على دي 1 لا طونسيون U2 ماكس. دونك يعني في اسوء الحالات خصو يكون كيستحمل هاد البيك هذا، حيتاش ما كتزيدش لا طونسيون من بعد تكبر اكثر من هاد البيك. دونك في دي 1 ماكس يتيغال U2 ماكس. باش نحسبو U2 ماكس عطينا هنايا لا فالور افيكاس 12 فولت. هاد يعني هاد لا فالور اللي تيعطيونا هنا كتكون ا فالور افيكاس. دونك شنو هي العلاقه ما بين الماكس والافيكاس؟ هي غاسين دو 2. دونك U2 ماكس يتيغال غاسين دو 2 فوا لا فالور افيكاس. دونك
VD1 max هي racine de 2 fois la valeur efficace secondaire. غادي نعوضو la valeur efficace هي 12 فولت. دونك VD1 max هي 16.97 فولت. فوالا. دونك ندوزو دابا البروتيكسيون. دابا يعني بحال الا رجعونا دابا ما بقاوش غاديين في نفس لو سونس. دابا سالينا رودريسمون غادي ندوزو نشوفو البروتيكسيون. قالك on utilise un fusible F sphère tubulaire à fusion retardée. Fusible temporisé. Calculer la valeur du courant nominal I1N en milliampères au primaire du transformateur. Donc احنا شفنا نورمالمون دابا غير يعني باش نشوفو شحال الاي ان راه ديجا شفنا يعني لا فورمول ديال لا بويسونس ابارونت مع لا طونسيون مع الكورون. دونك غادي نابليكيوها. هاد المره اللي دازت ابليكيناها في السكوندير. دابا غادي نابليكيوها في البريمير. دونك اي ان غيكون كيساوي اس على يو ان. دونك اي ان هي 85 على 230 فولت. غتعطينا بان اي ان كيساوي 0.37 امبير هي 370 ملي امبير. ما حولتهاش ولكن نورمالمون هنايا خصنا نضربو في 1000 وتعطينا بالملي امبير. دونك غادي تكون كتساوي 370 ملي امبير. ندوزو لا كيسيون اللي من بعد. قالك en utilisant le document ressource 3 préciser le calibre et la référence du fusible de protection. لقينا بان اي ان هي 0.37 ولا 370 ملي امبير. دونك ها هو الدوكيمون ريسورس اللي قالوا لنا. الدوكيمون ريسورس 3 عطينا جوج ديال لي فيزيبل. كاين فيزيبل فيزيون رابيد هو هذا وكاين فيزيون الفيزيبل اللي الفيزيون ديالو غوطاردي. دونك واش نختاروا هذا ولا هذا؟ ها هما قالوا لنا في السؤال قالك فيزيبل ا فيزيون غوطاردي. دونك ما غاديش نشوفوا في هذه الجهه ديال الفيزيون رابيد غادي نشوفوا غير في الجهه ديال الفيزيون غوطاردي. قلنا الاي ان 370 ملي امبير. دونك هاد الفيزيبل خصو يدوز الكورون نومينال يعني في ليطا نورمال خصو يدوز هاد الكورون هذا. الا يعني الكورون ولا اكثر من ليطا نومينال ديك الساعات خاص الفيزيبل يتدخل. دونك خصنا نختاروا شي فالور ديال الكورون اللي تكون كبر من 370 ملي امبير. دونك هذا ما صالحش 315 ما صالحش 400 ملي امبير مزيان. دونك فوالا هو اللي غادي نختاروا. غادي نعطيوهم ديك الساعات الريفيرونس هو هذا 13 87 48 تيري 10. فوالا دونك هذا هو الفيزيبل اللي غادي يصلح لينا. ندوزو لا كيسيون اللي من بعد. قالك on admet que la mise sous tension le transformateur nécessite pendant un bref instant un courant égal à 4 fois I1N pour la magnétisation du noyau. Relevé du document ressource 03 la durée de fusion intervalle sachant que le fusible est de type lent. Donc نشوفو document ressource شنو عطاونا. هو عطاونا يعني هاد الطابلو هذا. اول حاجه الكاليبر اللي يلاه لقينا ديال الفيزيبل هي 400 ملي امبير. دونك خصنا نشوفو فين كاين هذا 400 ملي امبير. وقال لك بان الفيزيبل دو تيب بلون. دونك نشوفو فين هي لون هنايا في الطابلو. دونك كاين رابيد سيمي رابيد لون. فوالا دونك خصنا نجيو لهنايا نورمالمون. فوالا قلنا تيب بلون خصنا نشوفو غير لي فيزيبل تيب بلون. وشنو اخر الكاليبر هو اللي غادي يحدد لنا. كاين هنا جوج ديال لي كولون كاين هذا وكاين هذا. الكاليبر هو اللي غادي يحدد لنا ان خصنا نخدمو في الكولون الثاني. وبيان سور قال لك يعني لانتونسيتي دو كورون كما قالوا لنا 4 فوا اي ان. دونك غادي نشوفو هاد لا كولون هادي اللي 4 فوا اي ان. هاد 4 فوا اي ان مع هاد لا ليني التحتانيه اللي فيها الكاليبر حيتاش دابا هنا كيهضروا على لي كاليبر اللي كاين 100 ما بين 125 ملي امبير حتى ل 3.3 امبير. دونك هنا كاينه 400 ملي امبير ديالنا. غادي ناخذوا هذه مع هذه. دونك لو طون اللي خاصنا هو ما بين 150 ملي سكوند حتى ل 3 سكوند. فوالا دونك هذا هو لو طون اللي طلبوا منا. قال لك لا دوري دو فيزيون. دونك لا دوري دو فيزيون اللي مطلوبه منا هي 150 ملي سكوند حتى ل 3 سكوند. Donc, ندوزو l'étude du hacheur. La variation de vitesse du moteur du chariot est assurée par un hacheur ciré dans la commande et réalisée par un microcontrôleur PIC. Le schéma
de principe est le suivant. Voilà, هكذا عندنا le hacheur ديالنا. donc عنده E bat و تندخلو كنلقاو le hacheur و تيخرج لنا UM. donc les éléments H et der L sont supposés parfaits. donc l'horloge اللي كنابليكيو هنايا و le diode اللي عندنا هنايا elle est parfait. ها شنو اخر قالك le hacheur fonctionne comme suit. يعني ما بين 0 و alpha t H est fermé. Alpha est le rapport cyclique avec alpha est égal T on sur T. Ou alpha ما بين 0 و 1. donc هادشي لي دوني. donc l'horloge fermée زعما ما كدوش. donc ما كاينش هاد لا طونسيون او بات ما كدوش. باردون كدوز حيتاش هنايا عندنا l'horloge est fermée. donc هذا كيكون fermé donc كدوز من الفا تي لتي كيكون اش اوفير. دونك هذا كيكون محلول. دونك هاد الانتريبتور محلول دونك ما كدوش لا طونسيون. فوالا هادشي اللي لقينا. دونك ها هي كدوز في الانترفال الاول في الانترفال الثاني ما كدوش. دونك à partir du chronogramme de la tension UMT suivant السؤال calculer la fréquence F de hachage en Hertz. يعني باش تنقطعو هاد لو سينيال او بات شحال يعني الفريكونس باش تنقطعو. دونك يعني من هذه عندنا هنايا لا بيريود. هنايا دابا هذه تتهبط هكذا وتتولي تعاود. دونك هذه هي لا بيريود من 0 حتى ل 130 ميكرو سكوند. دونك غادي نديرو اف هي 1 sur t puisque ميكرو سكوند غادي نضربو 10 moins 3. دونك 1 sur 130 fois 10 moins 6 غتعطينا بان تي الاف كيساوي 7692 هرتز. فوالا سي نورمال ان السينيال نورمالمون دورلوج تيكون صغير بزاف يعني تيكون سريع بزاف. ندوزو لا كيسيون اللي من بعد لا كيسيون 24 2 calculer le rapport cyclique alpha en pourcentage. لقينا بان يعني عطاونا بان الفا كيساوي تي اون على تي. دونك فوقاش كيكون تي اون نورمالمون هي هاد البلاصه هي 65 هنا 65 ماشي 64. دونك هنايا هي فين نورمالمون تي يشعلوا لورلوج. دونك هنايا الفا غادي يكون كيساوي 50%. ندوزو لا كيسيون اللي من بعد قالك ا بارتير دو chronogramme دو لا طونسيون سويفون. دونك توجور كنخدمو على هاد لورغانيغرام. هاك اكسبريمي لا طونسيون moyenne U moyen de UMT en fonction de U bat et alpha, puis calculer sa valeur en volts. Donc par définition la valeur moyenne هي 1 sur T. l'intégrale من 0 ل T ديال UM de T dt. donc ها هي UM de T شحال كتساوي. دونك عندنا كتساوي من 0 حتى الالفا تي. دونك هذه هي الفا تي كتساوي او بات ومن الفا تي لتي كتساوي 0. دونك غادي نحطوها 1 sur تي من 0 الفا تي UM تي. دونك غير فرقنا قلنا هذه كتساوي 0 دونك مشات بقات لنا غير هاد لو تيرم الاول. وقلنا بان UM في هاد الانترفال كيساوي او بات يعني لا طونسيون ديال الباتري. دونك غادي نعوضو شنو هي الداله الاصليه ديال او بات هي او بات فوا تي. دونك غادي نضربو في الفا تي ونقصو يعني او بات فوا 0 يعني الانتغرال ما بين الفا تي و 0. دونك هذه مشات غادي تمشي تي مع تي غادي يبقى لنا اليو موين تيغال الفا فوا او بات. احنا لقينا ليكسبرسيون ديال اليو موين. دابا خصنا نحسبو لا فالور ديالها. يلا لقينا يعني الفا كيساوي 50%. دونك هي 1 sur 2 ولا 0.5 فوا 12 فولت. دونك اليو موين غتكون كتساوي 6 فولت. دونك نحبسو هنايا باش ما نطولوش بزاف الفيديو.